إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك ومشاركته مع أصدقائك وتعليق تشجيعا لنا لكي نستمر بنشر المزيد. 9 حقائق لا تعرفها عن القرع الخيالي. قبل سرد فوائد اليقطين، أردنا أن نذكرك أنه حتى موضوع القصص الخيالية. تعلمون، في قصة سندريلا تلك، اليقطين هو الطعام الذي يتحول إلى سيارة. يعني هناك حكمة. على الرغم من أن حلوى اليقطين يتم صنعها بشكل شائع في المطبخ التركي، إلا أن اليقطين له بالفعل العديد من الاستخدامات المختلفة. الحساء والفطائر والصلصات وحتى القهوة. اليقطين فاكهة غنية بالألياف. يحتوي على عناصر معدنية مثل البوتاسيوم والفوسفور والكالسيوم والمغنيسيوم والصوديوم والحديد. حسنا، إذا كنت ستسأل عما هو جيد بالنسبة لهم. سر الجمال لبشرتك. عندما تستخدم اليقطين كقناع للوجه، فإنه يرطب ويهدئ بشرتك جدا. بالإضافة إلى ذلك، سوف ينظف القناع بشرتك ويكون له تأثير تقشير. بفضل الفيتامينات A و C التي يحتوي عليها، سوف يغذي بشرتك. المكونات التي تحتاجها للقناع: ملعقتان كبيرتان من هريس اليقطين الطازج وبياض بيضة. كيفية القيام بذلك: أولاً، اخفقي بياض البيض جيدا. نضيف هريسنا إلى بياض البيض المخفوق. نضعه على بشرتنا النظيفة وننتظر لمدة 15 دقيقة. اشطفها أولاً بالماء الفاتر ثم بالماء البارد. يساهم في نمو العظام. القرع الغني جدا بالبوتاسيوم والصوديوم والفوسفور والكالسيوم والمغنيسيوم يساهم في نمو العظام خاصة عند الأطفال. عند كبار السن يقوي العظام. يمنع فقر الدم مثل السبانخ. نحن نعلم أنك لم تفكر في ذلك، لكن اليقطين يحتوي على قدر من الحديد مثل السبانخ. كمية الحديد التي يحتويها تمنع فقر الدم. من أكثر المضادات الحيوية الطبيعية. يحتوي اليقطين على كمية عالية من بيتا كاروتين، وكما تعلمون جميعا، فإن البيتا كاروتين هو أحد أفضل مضادات الأكسدة. يحمي الجسم من الميكروبات، فعال جدا في شفاء الالتهابات وتقوية جهاز المناعة. يخفض الدهون في الجسم. يحتوي اليقطين على الكثير من الألياف، كما لاحظنا أثناء تقطيعه. هذه الألياف التي تحتويها تزيل معظم السموم والدهون الضارة من أجسامنا. يساعد على تقليل الكوليسترول، أي معدل الدهون الضارة في الدم. تلك الألياف التي تدير أيضا جهاز الدورة الدموية. في الوقت نفسه، فإن الألياف التي تحتويها لها تأثير في تشغيل الأمعاء. لذلك فهو يعمل على الدورة الدموية والجهاز الهضمي. من المعروف أن الاستهلاك المنتظم للخضروات والفواكه التي تحتوي على الكثير من الألياف يقضي على مشكلة الإمساك. سيكون لديك عيون أكثر صحة، لأن اليقطين مصدر قوي للغاية لفيتامين أ. كما تعلم، فيتامين أ مفيد جدا للعينين والبصر. يصلح بنية الجلد التالفة. عند الحديث عن فيتامين أ الجاهز، فإن اليقطين مهم جدا للبشرة وبنية الخلايا، وذلك بفضل هذا الفيتامين والمكونات الخاصة التي يحتوي عليها. عند تناوله بانتظام، فهو فعال في تجديد بنية الجلد وإصلاح الخلايا بطريقة صحية. يمنع تساقط الشعر. يحتوي على كمية عالية من الزنك تحارب تساقط الشعر بشكل طبيعي. لهذا، يكفي تناول ثلث كوب من هريس اليقطين أو عصيره يوميا. بالطبع، يمكنك أيضا تناوله كحلوى أو حساء. سيظهر نفس التأثير.